يا جمالات، يا جمالات، انا اتجوزتك عشان خاطر حنيتك على محمود، واتجوزتك برضو عشان خاطر محمود، واتجوزتك يا جمالات عشان انا بحبك يا جمالات، ومش هسمح لاي مخلوق يخرب حياتنا ولا يخرب بيتنا ابدا. يعني مش هنعزل يا معلم؟ لا لا يا جمالات، احنا مش هنعزل ابدا، احنا مش هنسيب الشقه دي ابدا يا جمالات. الشقه دي وشها حلوه علينا يا جمالات، من شباكها شفتك وحبيتك وفيها اتجوزتك وقضينا احلى ايام، وان شاء الله ربنا هيكرمنا اخر كرم. بس برضه ناوي تكسر بخاطر صابر افندي؟ جمالات، انا قلت ايه؟ احنا مالناش دعوه بصبر ومالناش دعوه باي مخلوق في الدنيا. جمالات لعباس وعباس ملوش الا جمالات. بيسرحوا بيا يا احسان، عادل وعباس بيسرحوا بيا يا احسان. كل واحد فيهم عاوز يفهمني ان ملوش اي غرض غير مصلحتي. سي عادل جاي النهارده يعرض عليا شقه و25% من الارباح، وعباس عاوز يفهمني انه ما كانش عارف اي حاجه عن الشارع الجديد، والاتنين نصابين نصابين يا احسان. طب والعمل ايه دلوقتي يا سي صابر؟ انا خلاص دماغي تعبت قوي، نفسي اغمض عيني وافتحها وكأن الحكايه دي ما حصلتش خالص. انا تعبت قوي. الف بعد الشر عليك يا اخوي. انا عارفه بس كان مالنا ومال الهم ده كله. احسن حاجه بقى يا سي صابر انت تسيبك من الموضوع ده، سيبهم هما الاتنين يتفاهموا مع بعضيهم، يصطفلوا مع بعض، ان شاء الله حتى يموتوا بعض. دي خايفه ماما ما توافقش يا هاله. ما توافقش ليه بس؟ انتي ما سمعتهاش كانت بتقول ايه الظهر؟ ايوه، بس ده مش معناه انها ما توافقش. ماما عايزانا نتجوز ونقعد معاها هنا في البيت. يا بنتي خليكي واقعيه، اكيد كل واحده فينا هتتجوز وهيبقى لها حياتها مع جوزها، وحياتها مع جوزها دي في اي حته في الدنيا. قال يا جحا بلدك فين؟ قال اللي فيها مراتي. المثل ده بينطبق علينا احنا برضو يا بنات. مش عارفه يا هاله، انا خايفه. خايفه من ايه؟ من التجربه كلها. انا معاكي، انتي هتعيشي حاجتين جداد مع بعض، الغربه والجواز، لكن ده مش معناه انك تترددي بالشكل ده. انتي مش هتتغربي لوحدك، هتبقي مع جوزك. وما تنسيش انك بتحبيه ولا ايه؟ يا هاله انا خايفه من هشام اتغير قوي. مش هو ده الانسان اللي كنت اعرفه. طبعا شيء طبيعي جدا انه يتغير. زمان كنتوا تلامذة تقعدوا تحبوا في بعض، ما وراكمش حاجة غير انكم تقعدوا وتحبوا في بعض وتعيشوا في جو رومانسي واحلام وردية. دلوقتي هشام وراه مسؤوليات واهداف لازم يحققها. انت بس اللي عايزة تعيشي في الاحلام الوردية دي. يا هاله انا طبيعتي كده، انا انسانه عاطفيه. ده ما يمنعش انك تبقي عملية. عارفة يا سونيا، حبي ليكي غير جوايا حاجات كتير قوي. ازاي؟ انا كنت بفكر بطريقة غريبة جدا، ما كنتش راضي عن وضعي الاجتماعي، وده اللي كان دايما يخليني اكذب عشان اظهر في صورة غير حقيقتي. اخر حاجة كنت اهتم بيها هي دراستي. كل اللي كان شاغلني ازاي اتنقل نقلة كبيرة مرة واحدة، نقلة لفوق قوي. كنت مقتنع ان البكالوريوس مش هيحقق لي النقلة دي، عشان كده ما كنتش مهتم بيه. دلوقتي حاسس ان عايز اسبق الزمن عشان اخد البكالوريوس، وعمري ما حسيت بالندم على السنتين اللي صدتهم قد دلوقتي. عايز اخد البكالوريوس عشان ابقى حر نفسي، عشان يبقى نقطة انطلاق. عايز اتحرر من التلمذة، عايز اتحرر من المصروف، عايز اشق طريقي هنا هناك في اي حتة. المهم ان ابقى حر. وطارق لسه ما جاش؟ لسه.
الجلسه بتاعته بكره وهو قالع على باله. مش يجي عشان ينام بدري عشان يصحى بدري. هو مش المحامي يا اخويا هيحضر الجلسه؟ ايه لازمه بقى ان طارق يروح المحكمه؟ لازم يروح يا ست هانم، ده متهم ولازم يقف قدام القاضي. اعملوا لي شاي على مصلي العشاء. حاضر. خليك انت يا ماما، انا هروح. طيب. بنت يا احسان، نعم. اوعي تخلي ابنك يروح المحكمه، احسن القاضي يحجزه. انت مستغنيه عن ابنك ولا ايه؟ بعد ما بابا يصلي هيبقى هادي، ممكن ادخل اكلمه. مش عارفه، خايفه اكلمه وهو كده تتلخبط الدنيا. انا عمري ما كنت محتاسه قد النهارده. امان فاتن على التليفون. هقابله بكره. حاضر يا ماما. اهلا يا فاتن، ازيك؟ ايه بتتكلمي من الشارع ولا تليفون اتصلح؟ طب كويس. لا لسه كنت هتصل بيكي. لا طبعا هتشوفيني بكره. فين؟ بقولك ايه، هتيجي النوبادي ولا تعملي زي المره اللي فاتت؟ لا خلاص، الساعه 2 بالظبط، بس ما تتاخريش. لا خلاص، باي باي. هقابله بكره. بام بام. ايوه يا عبد السلام. لا سامع كويس. ايه الاخبار؟ صحيح؟ برافو عليك. قول لي اشتريت بكام؟ يا وبعت؟ يا ودي يا جاهز، بعت بكام؟ لا كويس. ده كويس قوي، مكسب 60,000 جنيه. طب احجز لنفسك 1000 جنيه مكافأة. العفو. المهم ان عباس يرجع قفاه بيقمر عيش، سامعني؟ ده كان هيطق. لا ولسه ما هيشوف. انا هخليه يكلم نفسه. انا ممكن اجي على طول؟ لا براحتك، انا هروح لصابر الساعة 7، يعني هشوف الجو ايه وحسب الظروف. انت قلت لي اسمها ايه؟ امال. طيب. هيا طارق، عملت ايه؟ القضيه اتاجلت ل 12/7. طب كويس، يعني بعد الامتحانات. ايوه بس انا قلقان، الحكايه كده فيها شهرين على الاقل، ده غير التعويض لاهل البنت. ما تشغلش نفسك بالحكايه دي، يلا بينا على المحاضره. يلا. السلام عليكم. نعم. اهلا انسه امال، انت بتعمل ايه؟ بتبص لها بنضاره معظمه. اهلا انسه امال. اهلا يا استاذ حامد. بابا جوه؟ ايوه يا فندم جوه، وما كانش جوه نخليه جوه. اهلا وسهلا. بتعمل مراكب ونضاره معظمه. اتفضلي يا انسه، اتفضلي. استاذ صابر. امال. مفاجأة مش كده؟ ايه يا بنتي؟ خير؟ في ايه؟ ايه يا بابا ما تتخضش كده، انا جاي اتكلم معاك في موضوع. موضوع ده ايه؟ ما ينفعش فيه الكلام في البيت، جايالي هنا. ما هو انا مش عارفه اتلم على حضرتك لوحدنا في البيت، ممكن بقى تتفضل تقعد عشان نعرف نتكلم؟ اتفضلي. اتفضلي اتكلمي. انا ايه يا بنت بتتكلمي على طول؟ انا جاي لي عريس. بجد؟ الف مبروك. ويا ترى مين العريس ده بقى؟ هشام اخو فاتن. هشام؟ هشام عارفه، مش ده كان زميلك برضه؟ طيب هو ده يا بنت مش كان مسافر بره؟ ايوه يا بابا، قعد 2.5 سنين ورجع. عال. تلاقيه بقى كون نفسه كويس. خد الماجستير. عال قوي قوي. ولسه كمان هيكمل عشان ياخد الدكتوراه. برافو. انا احب الشاب الطموح. ويا ترى هياخد قد ايه بقى في حكايه الدكتوراه دي؟ يعني من 3 سنين ل4. يعني ايه؟ يعني هيخطبك وتقعدي مستنياه 3-4 سنين؟ لا، ما هو عايز يتجوزني واسافر معاه. على طول كده؟ ما هو يا بابا جاي مخصوص الاجازه دي عشان الموضوع ده.
كلام ايه اللي بتقوليه ده يا بنتي؟ لا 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 لا، مش كلام ده ابدا. مفيش داعي للاستعجال ده. لازم نسأل عليه ونعرفه كويس ونعرف اهله. يا بابا ما احنا عارفين اهله من زمان. ولو يا بنتي ده جواز. على العموم انت تكلميه وتخليه، قصدي تكلمي فاتن تخليه يجي يقابلني. امتى؟ بعد يومين 3. يومين 3 كتير قوي يا بابا. اصل هو متكلم معايا في الموضوع ده من مده وعايز يعرف الرد. ما جاتش من يومين 3؟ يا بابا اصل هو مستعجل وعايز يسافر بسرعه عشان وراه شغل ومذاكرته. امتى؟ تحب يجيني امتى؟ ينفع النهارده؟ خلاص خليه يجيني النهارده البيت. الساعه 7 كويس؟ كويس. 7 بالظبط هتلاقيني بضرب الجرس. بس بقول لك ايه، وصي بابا بقى عليا علشان نقرا الفاتحه النهارده ان شاء الله. هو انا لسه هوصي؟ ما خلاص وصيت. شوف يا ستي، انا بقى غير الدبل الذهب جايب لك حاجه بسيطه كده، يعني عشان العيله. دي حاجه رمزيه، دبل الماس. ربنا يخليك ليا. وطبعا انت عارفه بقى ان انا ما عنديش شقه هنا في مصر، لكن باذن الله هنحوش مبلغ نرجع بيه ونشوف شقه على طول. ومين عارف يمكن كمان سنه نبعت لهم مبلغ يحجزوا لنا بيه الشقه. بس المهم انا عايز نفسك معايا علشان نقدر نكون نفسنا بسرعه. اوعدك ان هبذل كل جهدي. وطبعا ما تنسيش لازم كمان نرجع بعربيه محندقه كده، يبقى عندنا شقتنا والعربيه، يبقى ما فيش حاجه تاني، نستقر ونعيش حياتنا في تبات ونبات ونخلف صبيان وبنات. طب يلا بينا بقى. يلا بينا. امال لسه ما رجعتش من عند فاتن؟ لسه زمانها جاي. طب كويس. في شاب النهارده جاي يطلب ايدها. ايد امال؟ امال ايد انا؟ بس بقول لك ايه، الراجل ده جاي يقابلني انا. فاهمه كلامي؟ يا اخويا فاهمه. امال ايه فاهمه؟ فاهمه ايه؟ فاهمه اللي انت قلته، فاهماه كويس. الراجل ده جاي يقابلك علشان يطلب منك ايد امال. كويس، يعني الراجل ده جاي يكلمني انا مش يكلم الست والدتك. لا. الست والدتي مالها ومال حاجات زي دي؟ ده كلام بيبقى بين الرجاله وبعضيهم. ايوه، يعني الست والدتك ما تهوبش ناحيه الصالون، ويستحسن انها ما تعرفش حاجه عن الموضوع ده خالص. انا برضو بقول كده. مفيش داعي انها تعرف عن اي حاجه غير لما بعد ما تتم. قال داري على شمعتك تقيل. لكن ما قلتليش يا اخوي، الجدع ده عرفته منين؟ زميلك في الشغل؟ لا، ده هشام اخو فاتن. سيب الجلابيه وروح انت. ما تقفليش الباب. عيلة مهروسة ومجنونة وهتجيبوا أجل إن شاء الله. وده بسلامته حيلته إيه بقى؟ ما احنا عارفينهم من زمان، لا وراهم ولا قدامهم. لا، واللي زاد وغطى يا ماما إنه عاوز يتجوزها من هنا وياخدها ويسافر على طول من هنا. اسم الله. ايه هي كانت بايره ولا كانت بايره؟ وسي صابر بقى موافق على الكلام ده؟ والله ما انا عارفه يا ماما، باينه كده. وانت هتعملي ايه؟ انا لا يمكن ابدا اوافق على جواز زي دي. دي عمرها ما حصلت يا معلم عباس. عمر ما حد خد منك شروه انت عايزها. بيضربني في رزقي يا سيد، بيضربني في كاري عشان عايز يعلمني الادب، عايزنا نخ، بس انا ما بنخش لاي حد ابدا ولا هنخ. ده انا ما بقتش باللي انا فيه ده يا سيد الا لما دوست على ناس كتير قدامي عشان اقف على رجليا. لكن خلاص انا كنت قلت اتهديت وربنا هداني وبطلت الحاجات دي، لكن انا هرجع زي ما كنت عباس القشاش زي ما كانوا مسميني زمان. مش ممكن اللي بسمعه ده ابدا. بقول لسعادتك عقله ده شاط. بس اسمع عبد السلام، احنا مش لازم نفرح قوي كده وننسى اللي لازم نعمله. اوامر سعادتك. هما مش بيقولوا خبطتين في الراس توجع؟ تمام يا فندم. انا بقى عايزه قبل ما يفوق من الخبطه الاولانيه
نهبله الخبطه التانيه وراها التالتة والرابعه والخامسه لحد ما يجي هنا المكتب يركع على رجليه ويقول حق برقبتي. انا شخصيا جاهز، كل المزايدات اللي هدخلها كلها مدروسه ومعروف مواعيدها. طب كويس. والخبطه التانيه امتى؟ بعد بكره ان شاء الله، صفقه كاوتش. طب دي بقى نتكلم فيها بكره. قول لي يا عبد السلام، اخبار مكتب اسكندريه ايه؟ سمير خلاص ما بقاش ينفعنا. يعني ايه؟ بياكل من ورانا. اهلا. عاوز اتاكد من كده وانا كمان اتاكدت بنفسي. بيخلص شغلنا في الجمارك بحاجه وبيفهمنا احنا حاجه تانية خالص. يبقى لازم نوقف معاه واحد حرك ومفتح وواحده واحده نخلعه. بس بسرعه يا عبد السلام، اليومين دول عندنا شغل كتير قوي. بقول ايه يا عادل بيه؟ كان في شويه موضوعات كده عاوزين نخلصها بكره يا عبد السلام. انا دلوقتي لازم اروح لصابر. هي اسمها ايه؟ هي مين دي؟ بنت صابر. الانسه امال. باين عليها عاقله وراسيه قوي. الله، هو سيادتك نويت خلاص؟ خير البر عاجله. الف مبروك يا فندم، الف مبروك. كفايه بقى يا ماما، قومي عشان تلحقي تغيري هدومك، الضيوف زمانهم جايين. ماما. ايه ومالها الجلابيه اللي عليا؟ ما لهاش يا ماما، بس يعني لا انا هفضل كده وهيشوفني كده. هو كان جاي يخطبنا انا ولا ايه؟ اتفضلوا. اهلا وسهلا. اهلا بيك يا صابر بيه. انتوا تعرفوا بعض ولا ايه؟ الحقيقه انا ما اتشرفتش قبل كده. ده هشام بيحضر دكتوراه في انجلترا. عادل بيه من رجال الاعمال، صديقي. تشرفنا يا فندم. اهلا وسهلا. تشربوا قهوه ولا شاي؟ انت تاخد معايا قهوه. وانا كمان يا عمي اخد معاك قهوه. مظبوط مش كده؟ ايوه مظبوط. وانت يا هشام؟ مظبوط برضه يا عم. وانا كمان مظبوط. يبقى احنا ثلاثه مظبوط. ايوه. عن اذنكم. اتفضل يا عم. اتفضل. حسين، حسين، امك هنا؟ يا بابا. ايه ده؟ انتوا بتعملوا ايه هنا كلكم؟ تقدر تقول لي ايه اللي جاب عادل بيه ده دلوقتي؟ انت مديله ميعاد؟ ابدا والله، بس لما كان جاري المكتب قال احتمال يجي البيت لكن ما حددش ميعاد. طب والعمل ايه دلوقتي؟ ولا حاجه، هيقعد شويه ويمشي. يلا اعملوا لنا القهوه. لا انا مش قريب الاستاذ صابر، انا كنت زميل بنته في الكليه. زملاء يعني. مساء الخير. اهلا يا طارق. اهلا وسهلا يا عادل بيه. اهلا، ازيك يا هشام؟ الحمد لله على السلامه. الله يسلمك. اهلا وسهلا. اهلا بيك يا صابر بيه. ما قلتليش الراجل اخباره ايه؟ والله انا ما شفتهوش النهارده. ده في اسكندريه النهارده. مش عرفك؟ عبد السلام شافه هناك. على فكره يا صابر بيه، يعني كلها شهر بالكتير قوي ويكش زي الارنب ويقول حقي برقبتي. على الله. وانت يا طارق، انت فين دلوقتي؟ انا في ثالثه تجاره. ثالثه تجاره، كويس. وناوي تعمل ايه بعد ما تتخرج؟ هشتغل طبعا. ايوه هتشتغل ايه يعني؟ والله انا مش ناوي استنى القوى العامله، وهحاول اشتغل اي حاجه. مش مهم اشتغل بالبكالوريوس في تخصصي،
المهم اني انا مستعد من دلوقتي ان اشتغل. والله دي روح كويسه جدا. ايوه بس يخلص دراسته الاول. والله يا عمي انا من انصار الشغل والدراسه في نفس الوقت. انا شخصيا من يوم ما خدت ثانويه عامه وانا رامي نفسي في السوق. ايوه قصدك يعني تكون واقف مع والدك شويه في السوق، لكن المذاكره اهم. الانسان الطموح ممكن يشتغل ويذاكر في نفس الوقت. طب ما هو يا بابا هشام بيشتغل وبيذاكر. هي صعبة شوية، لكن اللي عايز يوصل لازم يتعب. بايخ بشكل عادل ده. ما كانش صح برضه يجي من غير ميعاد كده. ما هو بابا هو اللي مديله الفرصة دي. هات عشان خاطري روح استعجلي ماما عشان يشرب قهوته ويتكل. حاضر. يلا. حاضر. انا من انصار ان الشاب من دول لازم يخلص دراسته الاول وبعد كده يعمل اللي هو عاوزه. ايوه يا بابا بس كلامك ده يبقى صح لو الواحد من دول اهله مستريحين، يعني عندهم مشاريع وشركات. يعني ايه يا ولد؟ يعني مثلا يا بابا عندك عادل بيه طلع لقى والده ليه اسمه في السوق وعنده تجاره، عشان كده ما تعبش عشان يعمل نفسه. ايوه بس انا ما اعتمدتش على والدي في حاجه. انا كمان عايز اعتمد على نفسي، لا عايز اعتمد على بابا ولا على الدوله عشان اشتغل. خلاص ما دام عندك الحماس ده انا مستعد اشغلك عندي، ده بعد اذن صابر بيه طبعا. يخلص دراسته الاول وبعد كده اعمل معاه اللي انت عاوزه. ايوه يا بابا ما انا لازم اتمرن من دلوقتي. انا برضو رايي كده، وعلى كل حال انا مش هشغله طول الوقت. كل ما عاوزه يخلص لي حاجه في الجمرك هطلبه، يعني مش اكتر من يومين في الاسبوع. وانا عندي يومين في الاسبوع في الكليه ما فيهمش محاضرات، وحتى لو عندي مش مهم احضر. طب ما هو في كذا الف طالب منتسب بيذاكروا ويشتغلوا وينجحوا. قلت ايه يا صابر بيه؟ لا انا مش موافقه. انا لا يمكن اوافق ابدا ان بنت من بناتي تفوتني وتسافر وتعيش بعيد عني. انا يعني اذا كنت عملت القهوه وهقدمها ده بس عشان خاطر عيون امان، ما تزعلش مني. مغزنا سيد بيكدني، يعمل عملته بالنهار ويجي يوريه نفسه بالليل عشان يفرسني. بس العيب مش عليه، العيب على صابر افندي اللي بيدخله بيته بعد ما عرف ان هو كان عاوز ياكله. بقول يا معلم عباس، كل شيء نصيب. احنا بقى نطلع احسن منه ومن صابر افندي. يعني ايه؟ يعني نسيب له الشقه وكل حي يروح لحاله. هو انت بقيت ميح من شويه يا سيد؟ من الطيبه اللي انت فيها دي هتفضل طول عمرك على الحديده. رضا والحمد لله يا معلم، رضا والحمد لله. هو انا ناقصني ايه؟ الله، اهم حاجه راحه البال. هي حرقه الدم اللي انت فيها دي يا معلم مش بفلوس. بقول لك يا سيد اعمل معروف، انا مش ناقصك. تسلم ايديك يا طنط، القهوه تجنن. البركه في عمك، هو اللي بيشتري لنا البن. ايه رايك في البن يا هشام؟ ممتاز. قول يا هشام، انت هتسافر امتى ان شاء الله؟ والله يا عمي انا قدامي اسبوعين، لكن بقى لو اتاخرت عن كده هتعطل عن دراستي 6 شهور. لا ربنا ما يجيبش تاخير ان شاء الله. طب وبعدين الجدع ده هيفضل لازق كده؟ حاجة غريبة صحيح. وقاعد واخد راحته قوي وعمال يرغي ومش مدي فرصة لأي حد يكلم غيره. بس دمه خفيف. انت اصلك رايقة. الحقيقه يا عمي انا كنت عايز اتكلم مع حضرتك في موضوع الانفراد. تحت امرك، بكره عدى عليك في المكتب. لا العفو يا عم، انا مش عايز اتعبك ولا حاجه. يا ريت نتكلم النهارده دلوقتي يعني. اتفضل. اتفضل. لا مؤاخذة يا ابني، الأوضة مدربكة شوية. لا معلش يا عمي ما يجراش حاجه. خير؟ الحقيقه انا جاي النهارده مش عشان اتكلم في موضوع البيت. امال حضرتك عاوز تتكلم في ايه؟ انا جاي عشان طالب القرب منك.
انا بطلب ايد بنتك الانسه امال. امال؟ مش معنى يعني امال بالذات؟ مش هي برضو كبيره؟ ايوه. خلاص تبقى تتجوز الاول. الله، هي اي واحده وخلاص ما دام هي الكبيره يبقى عاوز تتجوزها؟ لا يا عم، الحقيقه انا بفكر في الموضوع ده من زمان ولقيت انها الانسانه اللي انا بدور عليها. بس انت يا ابني فاجئتني بالطلب ده. طب اديني فرصه بس افكر واسالها وبعدين ارد عليك. اللي تشوفه يا استاذ صابر. تسمح لي استاذن؟ اتفضل. استاذن منك يا فندم. اما بدري. لا معلش. شوف بكره يا طارق الساعه 9 هكون عند سيادتك. طيب، سلام عليكم. مع السلامه. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. شكرا. هو انا ما قلتلكيش يا جمالات؟ انت يا جمالات. ايوه يا سي عباس. انا قدمت على طلب تليفون جديد للشقه هنا. يا اخويا بس ده بيتاخر قوي. ما يتاخر، ادينا قاعدين واحنا ورانا ايه يعني؟ تعالى إيه هنا، بس تعالى في إيه؟ هنا. هو ايه اللي بيحصل ده؟ في ايه؟ ولا حاجه. وبعدين بقى اولا سيشان بتاعك ده قاعد زي البروطه، ما قالش حاجه خالص. وكان هيتكلم بقى ازاي وسعاد البيه قاعد؟ عادل بيه ده، عادل بيه ده طلع واد جدع جدا، هيشغلني عنده. وهتشتغل ايه عنده بقى؟ يعني هخلص له شويه حاجات كده في الجمرك. وانت بقى تفهم ايه بقى في الجمرك ده بقى؟ ها؟ جمرك؟ ايه اللي افهم ايه ده؟ اولا شغل الجمرك ده مش محتاج اي مفهوميه، ده عايز واد حرك كده وملحلح ومفتح زيي. يا سلام. ايوه. وبعدين هو قال لي انه هيشغلني عند واحد عنده في اسكندريه يومين لغايه ما افهم الشغل وابقى انا كل في الكل. والله بقى باين عليك البكالوريوس بتاعك ده مش هتاخده ولا بعد 10 سنين. ايه ده بقى؟ هنبتدي نغير ولا ايه؟ ولد طارق، روح خرج تيتا من جوه لحسن هتلخبط الدنيا. عشان خاطري. ماشي يا جميل، عشان خاطرك. بس بقول لكم ايه بقى؟ ايه؟ معكوش فكه 5 جنيه. اديني 5 ما جنيه. تبقاش تلم. روح بقى نص جنيه سنة. امشي بره. تيتا ايه عايز ايه؟ امال وهاله عايزينك جوه. مانيش فاضي. لا بس اسمعي، شوفيهم عايزين ايه الاول. يا اخواتي غلبتوني. بس يا ابني بالسرعه دي مش معقوله. اديني فرصه يومين ثلاثه افكر وارد عليك. خلاص يا عم، اللي تشوفه حضرتك. استاذن انا بقى. ما بدري يا ابني. معلش يا طارق. اتفضل. تصبح على خير يا عم. وانت من اهله. بابا مش اعملوا لنا لقمه نتعشى. تعالي امال، انا عايزك. تعالي اقعدي يا امال. امال، انت عارفه طبعا ان هشام جاي يطلب ايدك، وانا عارف انك مختاراه وعايزاه، لكن الامانه تقتضي ان اقول لك ان عادل بيه برضه كان جاي يطلب ايدك. انا مش هقول لحد ان عادل جه يطلبك عشان ما حدش يدوش دماغك وتقدر تختاري من غير ما حد يأثر عليك. بس انا يا بابا ما تقوليش كلمه دلوقتي، فكري كويس وعلى مهلك. بس البت امال باين عليها كده عينها منه. والله يا ماما بقى اذا كانت رايداه هي حرة مع ابوها، انا مش هتدخل. لا يفتكروا ان انا بعقدها. ايوه يا بنتي، حق ليكي حق، بس امه دمها ساقع قوي. فاكره لما جت في عيد ميلاد امال كانت قاعده متكبره ازاي وما بتعبرش حد؟ على ايه يا اختي؟ ده لا وراهم ولا قدامهم، حالتهم ايه؟ بس لو امال تصبر شويه على ما تتلايموا على القرشين، شوف العرسان اللي هيجولها شكلهم ايه. اهدى يا احسان.
انت نمتي؟ طيب. الله، جرى ايه يا اخوانا؟ هنتاخر على الشغل. يا طارق بتزعل ايه على الصبح؟ يا بابا الساعه بقت 8:15 ولسه ما فطرتش. بسم الله، صاحي بدري قوي يعني النهارده، مش عوايدك ومتشيك على الاخر. ايه الحكايه؟ ما انت طول عمرك خم نوم. يا ماما انا دلوقتي راجل عندي مسؤوليات وعندي شغل ومش عايز اتاخر. مش كفايه علقه المواصلات اللي هناخدها كل يوم على ما بابا يجيب لنا العربيه؟ نعم يا اخويا. الله، امال يعني هنكنزهم؟ هما ايه دول؟ الله، قاعدين تفطروا من غير ما حد يقول لي؟ بالذمه يا تيتا، تقدري تقولي لي ايه فايده الفلوس لو ما كناش ننزه نفسنا بيها؟ مش لما نبقى نشوفهم؟ هنشوفهم يا ماما، احنا هنروح فين يعني؟ البركه في المعلم عباس. والمعلم عباس ماله؟ الشقه باسم جمالات. بس هو دلوقتي جوزها. ولو دي لو ست جدعه وصحيح وانتوا عرفتوا تكسبوها ممكن تخلي الشقه من بكره غصب عن جوزها. طبعا خير. صباح النور. صباح النور. امال امال فين؟ لسه نايمه. الله، انتوا بتطنشوني بقى ولا ايه؟ اصلك بتتكلم كلام على قدك. خلاص خليكم بلاطين كده في الخط لغايه العمليه كلها ما تبوظ. يوهو، انت عايز ايه يا واد؟ عايزنا نطلق الست من جوزها؟ يا اختي وماله؟ يعني هو كان اتجوزها عشان سواد عيونها؟ ما تصطبحوا النار. لا اله الا الله محمد رسول الله. بابا انا بفكر اروح استلم شغلي. فين؟ في الفيوم. اصبري شويه. يا بابا الراجل اللي حضرتك بعتني ليه مش هيقدر يعمل لي حاجه. هشوف غيره. اصل يا بابا النقل للقاهره مستحيل. ومستحيل كمان نوافق ان بنت تعيش لوحدها، الا بقى اذا خدت جدتك معاكي. اسم الله، انا ايه اللي يوديني الفيوم؟ خلاص نصبر شويه. بس علمتونا ليه؟ علشان نقعد في البيت. بتقول ايه؟ الاستاذ طارق هيبقى دراعنا اليمين في اسكندريه. عايزك تديله فكره كامله عن طبيعه اعمالنا هناك، الجمارك والافراجات والمسائل اللي زي دي. اوامر سعادتك. انت هتسافر اسكندريه النهارده بالليل مع واحد اسمه عوض. هديك مفتاح شقتي هناك عشان تبات فيها. بكره الصبح عوض هيعدي عليك ويعرفك على رئيس مكتبنا اسمه سمير. هتشتغل معاه، بس عايزك يا طارق باسرع وقت تلقط كل تفاصيل الشغل، وعلى كل حال عوض هيبقى معاك ويفهمك على كل حاجه. ان شاء الله اكون عند حسن ظن سيادتك. معلش يمكن السفريه دي تطول شويه، تقعد فيها اسبوع ولا حاجه عشان تلقط كل الشغل وتفهمه كويس قوي. وعلى كل حال انا هبقى اكلمك في التليفون واقول لك تيجي. انا تحت امر سيادتك. لو سمحت يا طارق استناني في مكتب السكرتير. طبعا. عن اذن سيادتك يا فندم. اتفضل. انا عايزك تخلي بالك منه قوي وما تبخلش عليه بخبرتك. لا ده باين عليه هيبقى كويس قوي. قول لي اخبار الكاوتش ايه؟ الكاوتش ايه يا فندم؟ الكاوتش اللي هنشتريه بكره. لا مؤاخذه يا فندم، اصل مخي كان مشغول بالمواسير. مواسير ايه؟ اللي هشتريها عباس في المزاد بعد بكره. لا انا مش موافقه. انا لا يمكن ابدا اوافق ان بنتي تتجوز وتسافر وتتغرب وتبعد عني. ليه بس يا ماما؟ يعني عاجباكم القعده اللي احنا قاعدينها دي؟ انا ومش عاوزيني اروح شغلي. امال كمان هتقعدوها جنبكم من غير جواز؟ من غير جواز ليه يا بنت؟ هي العرسان اللي هنا خلاص خلصوا. بس هي بتحب ده، وبالعربي بقى هما بيحبوا بعض. يا اختي بلا هم. يا ماما فريد دلوقتي انا اتجوزت ضابط ولا دكتور ولا اي حاجه، وقعدنا في مصر وبعد كده جينا اتنقلنا بلد بعيده. كنت هسيبه بقى يسافر لوحده؟ ما هو اصل بصراحه ربنا كده الجدع ده مش داخل دماغي. طب نتناقش بقى. ليه؟
ليه؟ ما قلتوش حاجة. عنده شقة في أوروبا. ولما تتنقلوا هنكون حوشنا وخدنا لنا شقة. ثم انت ناسي يا ست ماما ان احنا جاي لنا فلوس؟ قولي بقى العبارة كده. ما ناقص يا حبيبتي تجيبي له الشقة وتفرشيها له وتدفعي له المهر. يا اختي اللي مهين عليه قدم لك حتة شبكة. انا مش عايزة شبكة. كده خلاص قومي يا ضنايا لمي هدومك وروحي. يا ماما دي مش اسلوب مناقشة. مش معنى انها مش عاوزة شبكة يعني مسترخصة نفسها. امال معناها ايه؟ يعني مقدرة ظروفه وعايزة تقف جنبه. طب هي مقدرة ظروفه وعايزة تقف جنبه، وظروف أهله مش قادرين يفكوا عن كيسهم ويدوا لابنهم يشتري حتة شبكة؟ لو خد من أهله بقى عشان يجيب لي شبكة أنا هرفضها. خلاص يا أمال، أما يجي أبوك أنت حرة أنت وهو، إنما عن نفسي أنا مش موافقة. ولا أنا. ليه بس يا سوني؟ لأنك بالشكل ده هتضيع مستقبلك بإيدك. مستحيل هتقدر توفق بين شغلك وبين دراستك في الكلية. يا سونيا فهميني، شغلي ده مش هياخد كل وقتي. مش هياخد كل وقت، لكن هياخد كل عقلك. مش ممكن، اللي واخد كل عقلي حاجة تانية خالص. أنا مش بهزر دلوقتي يا طارق. أنا مش عايزك تكوني قلقانة عليا، أنا قدها وقدود. الغريبة إنك عايز تعمل النهاردة عكس اللي كنت بتقوله امبارح. إزاي بقى؟ أنت كنت بتقول إنك عايز تركز في البكالوريوس عشان دي نقطة الانطلاق اللي هتحررك. طب ما هو الشغل برضه هيحررني. أبدا، أنت رجعت لأحلامك القديمة عند أول نقطة إغراء. أنهي أحلام؟ اللبس والمظهر والعربية والنقلة اللي كنت بتتكلم عنها زمان. أنت مش فاهماني. إحنا اتأخرنا على المحاضرة. يعني إيه؟ مش عايزة تتكلمي معايا؟ بعد المحاضرة نتكلم. أيوة بس أنا ماشي دلوقتي عشان مسافر النهاردة. يعني مش هتحضر المحاضرة؟ أبقى أعرفها منك بعدين بقى. أنت حر. مع السلامة. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم يا معلم. سلام ورحمة الله وبركاته. أهلا صبر يا فندم. اتفضل شوية. لا متشكر معلش. يا راجل تعال اتفضل شوية امال. لما تيجي انت نتغدى سوا. ربنا يكرمك، ربنا يجعله عامر دايما. أنا كنت عاوزك في كلمتين كده صغيرين. اتفضل. يا ابني فكر شوية، الفلوس مش كل حاجة، فكر في مستقبلك. ده مستقبلي وانا عارفه كويس. انا عارفة بس ايه اللي جرالكوا، كلكوا كده عايزين تسيبوا البيت وتهجوا. يا ماما انا لا ههج ولا هسيب البيت، كل المسألة ان انا رايح شغلي وراجع تاني. انا خلاص ما عدتش قادرة على حد فيكوا، لما يجي ابوكوا يشوف له صرفة معاكوا. حل يعني ايه يا معلم؟ ايوه، ما انا مش هسكت ابدا على اللي بيحصل ده بيجري على قطع عيش يا صبر يا فندم. طب وعايزني انا اعمل ايه بس؟ لا في ايدك تعمل الكتير قوي. ما هو انت بقى بصراحه صبر يا فندم، انت اللي طمعته فيا، انت اللي خليته يعمل فيا اللي بيعمله ده كله. انا يا معلم؟ ايوه انت يا صبر يا فندم. امال الجيران يعني؟ سمحت له من الاول انه يقطع بينا، سمحت له كمان انه يدخل بيتك، سمحت له انه يتدخل بينا وبين بعض. اسره عايزني اعمل ايه بس؟ شوف قول له ابعد عن سكتي احسن له، احسن لو دقت في وشي وتسدد في خلقتي انا همسحه باستيكه. يعني ايه يا معلم؟ يعني بقى يا صابر يا فندم. مؤاخذة انا عطلتك شويه. السلام عليكم. السلام ورحمه الله وبركاته. يا ابني يا حبيبي، إذا كانت الحكاية حكاية فلوس أنا مستعد أديك اللي أنت عايزه، ولما ربنا يفرجها أبقى أخدهم من أمك ولا أبوك. يا تيتا الحكاية مش حكاية فلوس، أنا عايز أحس إن أنا بني آدم يا ناس. حس إنك بني آدم في المكان اللي أنت محطوط فيه. أنت دلوقتي طالب ومش مطلوب منك غير إنك تكون طالب وبس. حاول بقى إنك تكون طالب صح. الصح هو اللي أنا بعمله، وأرجوكم بقى سيبوني في حالي عشان أعرف أروح شغلي ودماغي رايقة. أهو أبوك جه أهو.
سي صابر تعالى يا اخويا، تعالى شوف ابنك وحكايته. ماله ابني؟ قال ايه؟ مصمم عاوز يسافر اسكندريه النهارده. هيعمل ايه في اسكندريه؟ عايز يشتغل مع عادل بيه. وانا بس يا رب هلاقيها منين ولا منين؟ انتوا ايه؟ متفقين عليا؟ مستألفيني من اول الحاره لحد هنا؟ ايه؟ انا خلاص زهقت من مشاكلكم، ارحموني شويه بقى. ايه يا ماما في ايه؟ انا عارفه انت كمان. قال ايه؟ داخل من بره متنرفز، يا دوب بفتح بقي وبكلمه يشخط فيا ويقول لي سيبوني ارحموني، وانا ايه كنت المطشه بتاعتكم؟ كل واحد يشخط فيا شويه، هشيل هم مين ولا مين؟ خلاص كل واحد يعمل اللي هو عايزه، انا خلاص بس عايزه. ليه؟ الله يكتير. ايه اللي بيحصل ده؟ هو دخل اوضته ودب، والتانية دخلت اوضتها ودب، والتالت خرج ودب. ايه اللي بيحصل ده؟ انتوا عايزين تموتونا ناقصين عمر، وانا هدب. جابكم قرف. ها. ايوه اهلا يا هشام. لا مش هقدر النهارده. لا انا كويسه. لا اطمن مفيش حاجه. لا لسه ما كلمتوش. اطمن انا هبقى اقولك. طيب مع السلامه. انت جهزت كل حاجه عشان بكره؟ مش ناقص غير الفلوس. طب عايز فلوس ليه؟ الله، مش هنشتري الكاوتش؟ لا المره دي مش هنشتري. هو حضرتك غيرت رايك ولا ايه؟ ابدا، بس عندي فكره احسن. مالنا احنا ومال الكاوتش؟ خلاص يبقى بلاش نروح المزاد خالص. انا عايزك تروح عشان نعمل معاه انقح من اللي احنا عملناه معاه في اسكندريه. مش فاهم سعادتك. احنا في اسكندريه حرمناه من المكسب كان هيجيله. مظبوط. المره دي بقى عايزين نخسره. ازاي؟ عايزك تروح بدري شويه وتلم حواليك 3 4 من الداخلين المزاد وتلغيهم. الغيهم على ايه؟ يعني تديهم قرشين وتتفق معاهم انك هتعلي وهم يعلوا. لما عباس هيشوفك هيعند، لانه عاوز يثبت اننا مش هنقدر عليه. وهو كمان يعلي. بالظبط كده، انتوا تعلوا وهو يعلي لحد ما يتدبس. طب افرض انه خلع، هنتدبس احنا. لا، عباس ابن بلد ودمه حامي ومش هيرضى بالهزيمه مرتين. يعني هيتدبس. ايوه بس ده زائد اني عارف ومتاكد انك ذكي، ولا ايه؟ اوامر سعادتك. يعني ايه؟ هتفضلي سايباه كده من غير ما تردي عليه؟ وانا اعمل ايه بس يا هاله؟ ما انت شايفه الجو مكهرب ازاي؟ يعني كان لازم طارق يخلق الاشكال ده دلوقتي؟ طارق حر في حياته، هو مش صغير. ما هو الحق مش عليه، الحق على عادل زفت، هو اللي طلعها في دماغه. عادل ذنبه ايه؟ بالعكس، ده قدم له خدمه كويسه قوي، شغاله عنده وهو ما عندوش اي خبره. ما هو ده برضه رسم. رسم على ايه؟ عايز يجمع اكبر عدد من العيله في صفه. المهم دلوقتي اتصرف انا ازاي يا هاله؟ روحي له. اروح لمين؟ روحي لبابا في الشغل، انتي مش ذنبك ان البيت فيه مشاكل. يظهر ان مفيش غير كده. صباح على خير. انتي من اهله. ايوه يا فندم. لا يا فندم، ما انا درست هذه المذكره وبعتها لسعادتك يا فندم. يا فندم هباب، المذكره هباب. حاضر يا فندم. لا يا فندم، الاستاذ صابر لسه ما جاش وبرضه مش واخد اذن. حاضر يا فندم، حاضر. اول ما يوصل هقول له يجي لسعادتك على طول. تمام يا فندم، مع الف سلامه يا فندم. لا يا عم، انا مالي ومال الغلب ده، انا لازم امشي من هنا فورا. ايه اللي حصل تاني يا استاذ حامد؟
الاستاذ صابر زحلق عليا المذكره، عملتها ودرستها كويس قوي وبعتها للبيه وكيل الوزاره، ودلوقتي نازل فيا تهزيق. الله، ليه؟ ليه؟ اعمل ايه؟ قال لي دي مذكره هباب. انت اللي غلطان من الاول، محدش قالك اعملها. كنت خايف على صابر افندي، شايف دماغه ملخبطه قوي اليومين دول. بس برافو عليك يا واد يا حسين، انا فعلا اللي غلطان، انا اللي غلطان. بس حاجه غريبه نفسي اعرفها، ليه صابر افندي مش مهتم ومش عايز يعمل المذكره دي بالذات؟ هل في علاقه بين المذكره دي وبين الجماعه اللي بيجوا اليومين دول على طول، ولا في علاقه بينها وبين الفلوس اللي نزلت على دماغه فجاه؟ لا لا، دي الحكايه فيها الحكايه فيها مش فاهمها ولازم افهمها. يا استاذ صابر، عباس فهم غلط. انا ما كانش قصدي اني عكسه. احنا الاتنين دخلنا في مزاد والمزاد رسي عليا. هو بيقول انك ما بتشتغلش في الكار ده، وانك دخلت المزاد مخصوص عشان تاخد الشغلانه دي منه. غلطان، اكيد عباس غلطان. الشركه ليها انشطه متعدده وبتشتغل في حاجات كتير، وده احد انشطه الشركه. والله ارجو ان يكون كلامك ده صحيح. على العموم انا ليا طلب عندك، ده اذا كان ليا خاطر عندك. تؤمر يا عمي. اعمل في عباس ما بدالك عشان يسيب الشقه، بس ابعد عن اكل عيشه. خلاص يا عمي، اللي تؤمر بيه ماشي. الموضوع التاني بقى اللي جاي اكلمك فيه هو طارق. انت عارف طارق شاب صغير ومتهور وما يعرفش مصلحته، وشغله معاك هيضر مستقبله. طب تؤمر بايه؟ ارجوك تعفيه من الشغل معاك. ايوه يا عمي، بس دي لو جت مني هيبقى شكلها وحش قوي. ما لو جت مني مش هتنفع، مش هيقتنع، وهنعمل خناقه مع بعض ومش هنوصل لحل. طب ما هنمسك العصايه من النص. ازاي؟ يعني نسيبه يشتغل عشان يكتسب خبره وثقه في نفسه، وفي نفس الوقت مش هكلفه باي شغل يضيع وقته، ووعد مني لما تقرب الامتحانات هديله اجازه. طيب استاذن انا. يا عمي بس في موضوع لسه ما اتكلمناش فيه. يا ابني قلت لك سيبني افكر، انت مكلمني اول امبارح بس. طب مش كنا نسال امال؟ انا اديتها فكره. ورايها ايه؟ لسه ما ردتش عليا. على العموم يا عمي انا مستعد لاي حاجه. الشبكه اللي هتعجبها هجيبها، الشقه اللي عايزاها هشتريها لها، الكماليات والعفش هجيبه من احسن حته، وهجيب لها عربيه، والمهر اللي سيادتك تؤمر بيه انا تحت امرك. يا ابني ده شيء سابق لاوانه. على العموم اللي فيه الخير يقدمه ربنا. سلام عليكم. مع السلامه يا عم. اتفضل اتفضل. لا والله يخليك، معلش عشان خاطري. مع سلام السلامه. عليكم. مع السلامه.